السلام عليك يا أمه ورحمة الله وبركاته، فتقول وعليك السلام ورحمة الله وبركاته، فيقول رحمك الله كما ربيتني صغيرا. فقد رأى عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنهما رجلا من أهل اليمن حمل أمه على عنقه فجعل يطوف بها حول البيت وهو يقول إني لها بعيرها المذلل، وهو يقول إني لها بعيرها المذلل، إن أذعرت ركابها لم أذعر، الله ربي ذو الجلال الأكبر، حملتها أكثر مما حملتني، فهل ترى جازيتها يا ابن عمر؟ قال لا، ولا بزفرة من زفراتها، يقصد زفرات الولادة. لقد ضرب لنا سلفنا الصالح أروع الأمثلة في البر بالوالدين، حتى إن أحدنا ليحقر بره أمام برهم، وإن من برهم بوالديهم ما جاء عن أسامة بن زيد، فقد كانت النخلة تبلغ بالمدينة 1000، فعمد أسامة بن زيد إلى نخلة فقطعها من أجل جمارها، فقيل له في ذلك فقال إن أمي اشتهته علي، وليس شيء في الدنيا تطلبه أمي أقدر عليه إلا فعلته. وكان أبو هريرة رضي الله تعالى عنه إذا أراد أن يخرج من بيته وقف على باب أمه فقال السلام عليك يا أمه ورحمة الله وبركاته، فتقول وعليك السلام ورحمة الله وبركاته، فيقول رحمك الله كما ربيتني صغيرا. فيقول رحمك الله كما ربيتني صغيرا، فتقول رحمك الله كما بررتني كبيرا. وقال سعيد بن سفيان الثوري ما جفوت أبي قط، وإنه ليدعوني وأنا في الصلاة غير المكتوبة فأقطعها له. وعن عمر بن ذر أنه لما مات ابنه قيل له كيف كان بره؟ قال ما مشى معي نهارا قط إلا كان خلفي، ولا ليلا إلا كان أمامي، ولا رقي على سطح أكون تحته. إذا كانت تلكم أمثلة سطرها سلفنا الصالح في برهم بوالديهم، فثمة خلوف في أعقاب الزمن قد سطروا أسوأ الأمثلة وأقبحها في عقوق الوالدين، من خلال هجرانهما أو التأفف منهما أو تقديم الأصحاب والزوجات عليهما. ثم احذروا أيها الأولاد أشد الحذر من أن يدعو عليكم الأب أو الأم، فإنه لا يدعو أحد منهما على ولده إلا لعقوق عظيم ناله منه بعد أن حمله صغيرا وأطعمه جائعا وكفكف دمعه باكيا، فلما شب عن الطوق ورأى أنه قد استغنى بعقله وقواه سل سيف عقوقه من غمده وانتزع سهم نكرانه إلى قوسه. فلمثل ذلكم تخرج الدعوات الصادقات منهما، فويل لمن دعا عليه أبواه، ويل له ثم ويل له. فاتقوا الله أيها الأولاد، وإياكم واحتقار كلمة أف، فهي وإن كانت من أقل الكلمات حروفا وأهونها نطقا إلا أنها من أبينها جرما وأوجزها عقوقا. واعلموا كذلكم أنه من اتقى والداه ردود أفعاله فهو عاق دون ريب، وأنه كما قال عروة بن الزبير ما بر والديه من أحد النظر إليهما. ثم لتتق الله أيتها الزوجة وأنت أيها الزوج، وليكن كل واحد منكما عونا للآخر على بر والديه،
فبئست زوجات الأبناء وبئس أزواج البنات إذا كانوا عقبة كؤودا دون بر الوالدين وصلتهم. وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان، واتقوا الله إن الله شديد العقاب.